الموت أكبر مصيبة بتنزل على البني آدم، وأنا هلأ مصيبتي أنت يا بابا، وجرحي ما رح يخطو. أنا كنت جاي أقول الباقي بحياتي طول ما أنت مش هون وبعيد عني. من اليوم رح نحقق كل أحلامنا. هاي كان لازم تموت من زمان. القصة كلها بين إيديك، أنت بتحلها وأنت بتربطها. إن شاء الله أكون قد الأمانة الكبيرة يلي حملتني إياها يا بابا. قبل ما يموت الوالد بسنتين طلب مني اكتب ما يلي: يا بتتجوزي يا بتلغي فكرة الزواج من أصلها. بس هلأ الظاهر أني رح أجيب القوة من الذكريات. من إمتى؟ من هلأ. عندي قلب، من الخميس للثلاثاء بعد الأخبار على الجديد.